جوجل بيكسل 6A تليفون جاي في فئه التليفونات بتاعت بيكسل بتاعت السنه اللي فاتت والسنه دي. التليفون ده بيخاطب الفئه المتوسطه ودون المتوسطه. تابعوا الحلقه لغايه نهايتها عشان تعرفوا سعر التليفون الرائع. يلا بينا نستعرض مع بعضينا تليفون الاكثر من رائع، جوجل بيكسل 6A. مكان احلى جمهور في الدنيا، اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر التكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. شركه جوجل لما نزلت البيكسل ال6 برو والبيكسل ال6 عايزه تتيح للناس كلها على مستوى جميع الفئات ان هي تشتري المنتجات بتاعتها، وخاصه التليفون بتاعها البيكسل 6 بعد بالذات ان هو ثبت نجاح وقوه في السوق العالمي والسوق المحلي طبعا عندنا احنا. فراحت عامله ايه؟ راحت طرحه البيكسل 6A اللي هو موضوع حلقتنا النهارده. تليفون جاي بمواصفات متوسطه، انا في رايي الشخصي ان هي جميله جدا. اي نعم في حاجات هتبقى قليله معانا شويه زي الكاميرات او البطاريه، ولكن تبقى او يبقى عدسات بيكسل وتصوير بيكسل وشاشه بيكسل من احلى واجمل التليفونات الرائعه اللي انت تقدر تستخدمها، سواء في التصوير او الشغل او صناعه محتوى خاص بحضرتك. عشان كده النهارده احنا جبنا التليفون الجديد اللي معانا اللي نازل من البيكسل، او مش هنقول الجديد، اللي هو الفئه الثالثه اللي هو ال 6A، عشان نستعرضه مع بعضينا ونشوف دنيته ايه، ونعرف في اخر الحلقه السعر اللي نازل بيه او اللي كان نازل بيه ودلوقتي هو نزل برضه ورخص في السعر تاني. يلا بينا نستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهارده، جوجل بيكسل 6A. ولكن قبل ما نستعرضه ما تنسوش يا جماعة السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد عليكم على طول. صندوق الوصف او صندوق ديسكريبشن اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينكات من شركة جوميا وامازون. خشوا بصوا على المعدات اللي احنا مشيرينها، ولو عجبتكم اشتروها دعما للقناة. يلا مع بعضينا نبتدي نستعرض التليفون اللي معانا النهاردة الاكثر من رائع، جوجل بيكسل 6A. يلا بينا. التليفون اعلن عنه في 11 مايو 2022، ابتدى يطرح للبيع ويبقى متاح عالميا وليس في مصر حتى الآن 21/7/2022. حتى الآن لم يورد أي معلومة أو إعلان إمتى هينزل في جمهورية مصر العربية. وأول طبعا ما نعرف الإعلان ده هنبتدي نقول عليه أو نخاطبهم بحيث إن احنا نقدر نجيب تليفون نعمل له انبوكسنج وريفيو كامل. نيجي بالنسبة لأبعاد التليفون. أبعاد التليفون 152.2 في 71.8 في 8.9 ملم. وزن التليفون 178 جرام. طبقة الحماية الأمامية بتبقى من نوع جوريلا جلاس 3. الفريم هيبقى من الألمونيوم، والباك هيبقى أو الظهر هيبقى من البلاستيك. التليفون ده بيدعم شريحتين اتصال، واحلى حاجه فيه مش موجوده في الفئه دي ان هو بيدعم الحمايه IP67 المضاد للمطر والاتربه. نيجي بالنسبه للشاشه. الشاشه من نوع الاوليد HDR، مليار لون او بليون كالرز، وبتدعم ريفريش ريت 90 هرتز. مساحه الشاشه 6.1 انش وبقوه استحواذ 83.0%. والشاشه بتدعم بتوصل النتس بتاعها، انا اسف، ل 850 نتس. نيجي بالنسبه ريزوليوشن الشاشه 1080 في 2400 بكسل بقوه 429 PPI. زي ما احنا قلنا طبقه الحمايه كورنينج جوريلا جلاس من الفئه الثالثه. طبعا بيدعم الاولويز اون ديسبلاي على الشاشه. نيجي بالنسبه للسيستم الاوبريتنج سيستم، هيبقى مدعم طبعا الاندرويد 12 خام بدون واجهه، وده بيدي سلاسه وقوه وانطلاقه في سرعه استجابه الشاشه او العمليات الداتا من والى التليفون نفسه. نيجي بالنسبه للبروسيسور، فده طبعا البروسيسور بتاع جوجل اللي هو تنسور 5 نانومتر، وده زي ما احنا عارفين هو اوكتا كور او ثماني النواه. الاثنين نواه الرئيسيين او الكاستم الاقوياء بقوه 2.80 جيجا هرتز كورتكس اكس 1،
والاثنين انويه المتوسطه بقوه 2.25 جيجا هرتز كورتكس A76، والاربع انويه بقوه 1.80 جيجا هرتز كورتكس A55. وده البروسيسور الوحيد اللي الكاستم كور بتاعه 2 مش واحد زي السناب دراجون او الاكزونس بتاع سامسونج. نيجي بالنسبه للجي بي يو، مالي جي 78 ام بي 20، وده وحده الرسوميات. يبقى ملحوظه عايز اقولها لكم ان في شبايه تانية، ودي اسمها او بيقولوا عليها الشيب بتاعت الامان، مش فاكر مش متذكر قوي، بس هي تقريبا اسمها الاي ام اي سي او الاي ام اي. ودي بتساعد على زياده الامان في التليفون، وبتفرغ السيستم كله، وبتعمل هارموني مع الامان عشان تديك قوه وامان في الداتا نفسها اللي موجوده في التليفون. التليفون للاسف ما بيشيلش كروت ميموري، وبينزل منه فيرجن واحد بس. الذاكره بتاعته هتبقى 128 جيجا بايت من النوع اليو اف اس 3.1، رامات 6 جيجا بايت رام. نيجي بالنسبه للكاميرات، فمن ورا او من الظهر الشريط الاسود يتخلله كاميرتين وفلاش. الكاميرا الرئيسيه 12.2 ميجا بكسل، ودي بعكس الكاميرا الرئيسيه في اللي قبله اللي هو ال6 بيبقى 50. ودي عريضه فتحه حادثه 1.7، بيدعم دول بيكسل بي دي اف والاو اي اس والاوتو فوكس. نيجي بالنسبه للكاميرا الالترا وايد، فمن نوع ال 12 ميجا بكسل فتحه حادثه 2.2. التليفون بيدعمه دول ال اي دي فلاش، ودي حاجه كويس جدا. بيكسل شيفت رائعه برضو، وظيفه قويه جدا. اوتو اتش دي ار وبانوراما. ومش محتاج نتكلم على طبعا دقة الكاميرات والتصوير اللي انا مصنفة من ضمن احسن كاميرات تليفون لعام 2021 و20 طبعا 22 في قوة التصوير ومعالجة الصور. تصوير الفيديو بيوصل ل 4K بفريمات 30 و60 فريم بير سكند، بيدعم الاو اي اس والاي اي اس. كاميرا السيلفي في المنتصف في الاعلى، ودي اماميه بقوه 8 ميجا بكسل بعكس ال6 وال6 برو. فتحه حادثه 2.0، ودي عريضه وبتدعم الاوتو اتش دي ار والبانوراما. قوه التصوير الفيديو 1080 بكسل بفريم 30 فريم بير سكند. السبيكر من نوع ستيريو من الاسفل ومن الاعلى، ودي حاجه كويسه جدا. للاسف ما بيدعمش الجاك اللي هو 3.5. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، ودي احلى حاجه فيها، بتدعم باحدث حاجه لدرجه ان الواي فاي باقصى حاجه اللي هو 6 اي، البلوتوث بفيرجن 5.2، الجي بي اس دول باند، الان اف سي موجود اوريدي، وللاسف مش موجود باليو اس بي من نوع تايب سي 3.1. نيجي بالنسبه للسنسورز، الفينجر برينت او البصمه اندر ديسبلاي او تحت الشاشه اوبتيكال، ودي حاجه كويسه جدا. بالنسبه لبقيه السنسورز زي الفلاج شيب او زي ال6 وال6 برو الموجودين فيها. البطاريه بتاعته قليله شويه عن ال6 العادي، ولكن تبقى قويه وتبقى ما بتستهلكش طاقه بقوه 4410 ملي امبير، ومعاه فاست شارجنج 18 واط، ويو اس بي دليفري 3.0. وللاسف طبعا ده ما بيدعمش الشحن العكسي عشان طبعا رخيص واقل في السعر. نيجي بالنسبه للالوان، وبينزل منه 3 الوان احنا عارفينه طبعا، اللي هو اللون الاسود شويه واللون الاخضر وحاجه بيسموها السيج اللي موجوده. سعر التليفون اول ما نزل كان $450، دلوقتي التليفون نزل بقى $410، يعني بالمصري تقريبا من 7 ل 8000 جنيه، ودي حاجه كويسه بالنسبه للسعر ده. من الاخر جوجل عايزه الكل يمسك التليفون بتاعها، والكل بجميع فئات المتوسطه والمستهلكه والاعلى تمسك كل التليفونات بتاعتها وتستخدمها كلها بالكامل. لغايه ان احنا وصلنا لنهايه الحلقه. مش هنسى زي كل مره افكركم واوصيكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد عليكم على طول. بصوا في صندوق الوصف الديسكريبشن تلاقوا فيه لينكات من شركه امازون وجوميا، خشوا خدوا فكره واشتروا المعدات اذا عجبتكم. اسفين على الاطاله في الحلقه، ولكن بنفرد المعلومات عشان حضراتكم تختاروا براحتكم ما بين انه فئات تقدروا تشتروها. وشكرا جدا لحسن استماعكم، والسلام عليكم.